الهب ليك في عقلك ديما تلقانا، وفي خيمتي نبيجيك معانا. حليها ليك في عقلك ديما تلقانا. وانت يا اللي ملكتي قلبي عارفتني نبغيك، نقولها لك وعلاش نخافي عقلي وروحي فيك. مشاهدينا الكرام مرحبا بكم، على سلامتكم، تحياتنا لكم كامل كيما راكم، صحة فطوركم، صيامكم في الجنة إن شاء الله. كل مرة كل سهرة من السهرات الفنية رمضانية تلاقاونا في حصتكم خيماتي، وين تلاقاو معنا مع فنانين وين نحكيو معاهم بزاف امور، le talk show تاعكم في خيمة وين نحكيو ونضحكوا ونقصروا ونحكيو على كل امور مع الفنانين تاعنا. دائما يرافقني في تنشيط هذه الحصة خيمتي المتالق فرحات سعدو اللي غير كيما بدا، mais بصح رانا نتمناو له حظ موفق. واش راك فرحات؟ ان شاء الله ça va خويا عمار، السلام عليكم وصحة فطوركم وصحة فطور كاع الشعب الجزائري. ربي يعيشك. وكما كاين فرحات سعدو معنا المتالقه اللي دارت des recherches في اوروبا، دارت ايضا la soutenance تاعها في سويسرا، bien sûr المتالقه ياسمين. واش راك ياسمين؟ ça va très bien. لاباس؟ صحة لاباس؟ ça va très bien الحمد لله. واليوم راهو حاضر معنا فنان من الفنانين اللي انا شخصيا نحبهم بزاف. علاه؟ لانه اخلاق، لانه الفنان كامل لازم يكون اخلاق، تربيه، غناء، فن، وخاصة مستوى. الفنان اللي حاضر معنا اخلاق، تربيه، فنان، واخلاق، واغاني جميلة وصوت شباب. راهو معنا عرفتوه. عاود طلع الاغنية هذيك خويا. الله يهنيك سي عمار. هذا يسموه سليم الشاوي. خويا عمار واش راك؟ مساء الخير. ça va لاباس؟ رمضان كريم، صحة فطورك، صحة صيامك انت والجماعة. والله الحمد لله ربي زاد من نعم و ça va très bien. معايا كمال. كمال المدعو ماسيمو، عنده l'agenda تاع كاع les artistes. Oui voilà، عنده l'agenda تاع كاع les artistes. سليم الشاوي اللي عرفوه باغنية اللي ما يعرفهاش، زوالي وفحل. زوالي وفحل. نمشي وما نحملش الدل. بصح كاين ناس هنايا درنا روبورتاج قال لك لا، قال لك سليم الشاوي ما يغنيش غير للزواليه، قال لك محال زعما باش تعيط لسليم الشاوي يجي يغني للزوالي ما عندوش دراهم. قال لك déjà سليم الشاوي يخدم غير الصحاب اللي عندهم دراهم. لا راه تبان لك برك. لا راه تبان لك، ان كنتم صادقون فاتوا برهانكم. سليم راهو شوف، سليم فنان، والفنان راهو تاع الناس الكل. فنان تاع الناس الكل، يعيط لي زوالي نروح، ويعيط لي الماركانتي نروح، ويعيط لي اللي يعيط لي نروح. ما انا ثاني على الاغنية هذيك تاع ما عنديش منك 10 عندي غير انتيا. انا قلت شغل على جال الاغنية هذه ولاو يشرطوا علينا كي يروحوا نخطبوا زعما شغل. لو كان قال زعما شغل في الاغنية هذيك قال ما عنديش منك 10 عندي 108. يعني درك شوف اللي الحاجة اللي طاحوا فيها كتابنا حاليا هي القافيه، القوافي. هو 108 لقى على عندي غير انت على الياء، وهي اصلا هي la rime، القافيه في الشعر. كل حال درنا عليك بحث في الفيسبوك شغل من 300 بنادم كاين 4 اللي قالوا لنا سليم شاوي شغل ما يتكبرش. الحمد لله ربي زدنا من نعمه. كاين 4 برك، الباقي كاع قالوا لنا معليش كل واحد واش يظن. 300 تما كاين غير 4 اللي قال لك 4 اللي قالوا سليم، بالك ولاد حومته ولا ستيفان اللي ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله. 4 ما غير سليم الشاوي، 4 ما يتكبرش سليم الشاوي. 4 300 ها في الفيسبوك يا اخو. بالك معليش نادم، بالك هذوك الربعه يعرفوني شخصيا. sûr قلت انا وهذوك الربعه ان شاء الله بالتوفيق ان شاء الله يزيدوا يحكوا الربعه، والربعه يزيدوا يحكوا الربعه يولوا 12. وشنو دراري هادو؟ لا لا ما فهمتنيش. Est-ce que درت في حياتك انت publicité؟ Non. عمرك ما درت pub؟ Non. Jamais؟ Non. Est-ce que جاوك des propositions باش دير des pubs؟ Oui. على ما حبيت دير؟ ما كنتش واجد برك. ايه مثلا ما تعطينيش الاسم بصح في اي حاجة publicité قالوا Un produit que des produits. Des produits. Produits alimentaires. Eh ben حنا ما راكش راح تبعد، خاطر اليوم راح نحاولوا نشوفوا اذا تقدر دير publicité. D'accord، عندنا un dentifrice هاجر، ماذا بك تجيبي لنا le dentifrice. Voilà un dentifrice اللي اليوم انت راح دير la pub. صح. و la pub هذه ال dentifrice اسمه بيض بيض. بيض بيض. تعطوني تخلصوني. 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 راح نعطيك le texte تاع بيض. لا ما تعطينيش تخلصوني سا. تخلصوني. هذيك شوف مع ال producteur نخلصوها. شوف مع ال producteur ومن بعد. Par facilité معليش. Par facilité. راك ديرها انت par facilité. انا درتها. ديرها انت par facilité صح. شد. هاك. ما بيض نحبش ناكل dentifrice انا شبعت بعد. والله بيض بيض، والله العظيم c'est bien. ما لا نخدمش. نشوفوا publicité تاع جان. ما بالك. تهدر غير بالشعر. لا مش محتم، انا عندي ديوان في الشعر، عندي قرابة فيه 12 باب، فتحت باب من الابواب وما عرفتش نخرج منه، سميته الباب اللي لحقنا ليه. معليش نقول لكم منه؟ معليش. معليش. في الباب اللي لحقنا ليه كنهضر بالعقل باش تفهم السيدة الكريمة. ياسمين هذه ماشي كريمة. ياسمين، السيد ياسمين. يعني من الكرم هذا، كريمة من الكرم. اسمح لي. مليح، زيدها القاموسك هذا. اسمح لي. ما بقاش شيوخ في ذا الزمان بالحكمة تهدر، وما عادش الذوق لا في الرياح لا في موج البحر، صحت الوجوه فيها الواسطة وطاح القدر، وكبرت فروخ وعلات يا ربي استر. اسمي بالسين وراسي بالخير معمر، واللام وسطي خشين، واليا والميم مع الاخر، تنجر 70 من هالقوم اللي زمر تجبد عارفين، والباقي اللي قيبكر. الان نروحوا مباشرة واحد la rubrique سليم، هي انه نعطيوك انا نشوف فيك شغل مقلق شوية ولا شوية. زعفت شوية. ها تقلق؟ بالسخانه ماشي. مني وقيلا تخلص. سخانه مني ماشي. سليم. رمضان شوية. مشي انا قلقتك يا اخي. لا نقدر. معليش ماشي مشكل، راح نعطيوك une boîte، وش يخرج من la boîte راح دير وش لازم يكون في البرية. سوبر. خلط برية واعطي لي وحده واحدة واحدة واحده. لا تفضل. c'est bon، صحيت اسمو تاعك voilà. الورقة تاعك تقول راح نديروا لك تحفيفه دوكا الان. ايه. ها؟ ايه. eh ben دوكا راح تحفف en direct. هاجر. يا خو. عطينا rasoir voilà. ماشي بال tondeuse. بال tondeuse. إيه. لا لا، انا مضالي بالمقص. معليش بصح انا لا لا. voilà. لا لا. بارك الله لا فيك لا. هاجر. لا لا. علاه؟ انا مضالي بالمقص. معليش بصح برونشيو لنا ال rasoir. هذه هي تجي اروح. ما صرت بعد ما تحمل ريح ما تحملي، انا تحملي والله شوف نخلطك بكوبا فاشل. لا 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 صحيح، لا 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 صحيح لا. سليم ما تخافش ما تخافش. ما تحفلي، ما نخليش علي tranquille، اللي جا حكم على الشعر مسكين. bon لازم له شوية شوية. شوية شوية منه ومن justement راح نحبس. حتى الحلاقة في justement انا لا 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 صحيبي لا لا. اروح نقول لك. ما تقوليش. يا اخي. السلام. انا هو سالم شاوي. حفلة. انا هو سالم حبيت شاوي. تشوف. حفلة. أروح. أوب، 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 أوب. اللحية c'est pas grave. normal. اللحية c'est لا لا كبيرة parce que هذاك هو كبيره، ما ها. تحقش الشعر ما هاي تحقش روح رجلي. الشعر. شكون ما حاب. بصح هذا هو اللي عفستك يلزم دير من دير. لا لا boucle. Oui la boucle. لا vas-y. يا صح. ارواح هنا زيد منه. C'est bon، غير pour te faire plaisir. هاي، عاودوا لي بلاصتك انت. هيا روح بلاصتي. عاودوا لي بلاصتك. نحبك شرط رجليك. عارف لي بلاصتك. يا الله يا اخي حالة يا اخي. اضرب شوية تاي. بسم الله. الحصة واسمها؟ خيمة تاي. خيمة تاي. اصبر نجيب له استخبار. على بالي والله غير على بالي. مبروك عليك في ال caméra cachée يا ما تشغل على سليم. والله ما j'étais sûr. اسمح لي بزاف ولا والله غير j'étais sûr. C'est magnifique avec tout, en fait, je comprenais tout. Hein. ها والله c'était super، لا لا c'était super. والله غير الله يبارك. اسمع مليحة في ال rasoir. بالك مليح، انا كنت على بالي. ما هذا من الاول. لا لا مركب اللي مرقلي على بالي. في خيمتين.